فاينة فين الخا؟ خاطر. الله يرحمنا خا. اشي قارو؟ لا شفا الخا. تدرهم والو. تقطر عليا خاي. راك تسكيف مجيف. بلاش داك مجيف ولا مشي معاك باسيو. عمشيو نصادو قيس وليلى في اي زنقه، دابا في كل قنت مسلس كاين عيل وعيلة كي كنبوعنا بعضهم باسم الحب، وحنا نخلطو اليوم غيرو المنكر، واللي بغى الحب يكحب. داك انا ولاد الناس، ولاد الناس في الدار، اما دابا كاين غير ولاد السوق فحالي وفحالك. شوف شحال في الساعة المرضية منعسو بقاو غير مسخط في القاعة، واذا كتشوف راسك مرضي مشي فحالك، خليني نعوم في صحتي. زنقه بالليل مزبالة وحنا ضروري نكونو كلاب، وباش تاكل مسبل خاصك طحن من نياب. الليل كيوسخ اي حاجة نظيفة، اي روح شريفه، وانا قناص محترف صيد الجيفه. ملي قرب يطلع الصباح نسمر على البيران، ملي تتقيا كنختار شي ديب مزعبط قارص على شي حيه. شكون ما كان فيهم الصياد بجوج ولاو فريسة، واللحم اللي كانت رخيصة ولا تنفيسه. الله يا خاي زعما ما كاينش المخزن. المخزن راه مخزون، بوليس بالليل حتى هما من مختفون، واذا شفتي صطافك عرفهم صيادة فحنا، هما كيصادوا بالقانون. اصلا قول لي علاش عتصطم معايا؟ علاش؟ حيت راك ملعون. كنامن باللي القدر كيبزق في طريقي غير الملاعين، حيت الملايكه كينفروا الشياطين. واش كتفهمني يا ديابلو؟ شنو قلتي؟ ما تسمى والو باسيو نحضروا مصيره في الرجال. الحق بلادنا اصاحبي، بلادنا. صافي اصاحبي بنادم كاموني غير كيطرطق من ذاك يطلق راسو. دراري ضايعين تالفين في ظلام الليل، نكودهم يا بليز بين دروب زناقي ويل. كاع ما ضربوا حسابنا اللي خلق الليل طويل، كاع ما ضربوا حساب اللي ابليس ولا خليل. دراري ضايعين تالفين في ظلام الليل، نكودهم يا بليز بين دروب زناقي الويل. كاع ما ضربوا حسابنا اللي خلق الليل طويل، كاع ما ضربوا حساب اللي ابليس ولا خليل. فين صاحبي رجع من الحيط، سيني شد فمك واسكت من الصداع. جبد لي عندك بلا ما دير فيني ونزيد نطمع. شعندو السبع ديالك ولا طبع؟ كيعرف غير تمثال انت غير شوف واسكت وفساش للصاك. الجوج د الليل باقا في الزنقة، شنو كتقول يماك؟ مع صاحبتك ناقصك غير كاشي في وجهك باش تدخل الحرفة. دابا سير شوف في المراية راك وليتي محترفة. شعندك هي اللي طايرة في الزنقة وحاسبة راسها فراشة. خليها صاحبي تمشي بحالها، طلق العيلة طلق. طلق صاحبي حنا ماشي حق راسنا الدرجة. فين بيضة جبد لي عندك تليفون والفلوس وقلع حتى سبردينا. اليوم عاد تمشي بالحفا باش تبقى عاقل علينا. كتبان لي مدبر قلع حتى ديك التشاندر. انت غير تمنظر. شعندك ملي يمشي ديكلاري عيقول باللي اغتصبناه، يعني ما فيها باس اذا عذبناه. خلي من العائلة صاحبي، خليه يمشي بحالو. خليه يمشي بحالو صاحبي. داينك ما كيتنفسش يا صاحبي، شنو عملتي له؟ انا فحالنا. شنو هادي يا صاحبي؟ شنو هاد المصيبة هادي؟ غير ضربتيه هكداك اصاحبي صافي قتلته. قتلتوه؟ قتلته يا صاحبي. انا ما ضربتش جوج بينا. انا ما ضربتش يا صاحبي. علاش هذا باللي كنا انا كنت كنفارق اصاحبي. داخل غير في بايو. انا ما داخل في بايله في والو. تنزلت يا صاحبي طيحتي بطانه. صافي بلا ما تغوت. خلينا خوتي بلا ما تغوت.